مريم دبار انا با ريسبكتي لا ليني وهيك جيت من هوني ماهيش شادة الصف العباد هاو كم شادين الصف من الاخر وهي ال اس اي فوالا هيك جيت قدام المراه اي بان فوالا الا بري سا بلاس سان بروندر لا بيرميسيون ما فوالا مريم دبار فوالا بان وي Si elle a dépassé, si elle a dépassé, j'ai de mon bonnet. Elle a dépassé. Mariam Daber. Voilà. Eh ben. Voilà. Il y a bien. Asmani, ma mère, je sais que madame m'a dit qu'elle est codée, mais grave. من قاعدين قاعدين يصوروا فيها راسك انا قلت لك مش اللي كنت ولا اليا مسيو اللي هي ما سالتوش <تصفيق>